اليوم نبداو البرنامج بحاجة زينة، حاجة زينة طالعه. الطالعه يعني والله العظيم احنا رانا في البرنامج ورانا في قناة النهار نشوفوا ونعسوا نتبعوا. لما تكون حاجة عندها مغزى وعندها رسالة نقدموها للمشاهد، نقدموها للمسؤولين، نقدموها كاع للشعب الجزائري يشوف القناة ويشوف البرنامج. ولاية المسيله سبق وهضرنا على الوالي الحاج مقداد والي المسيله، قلنا انسان طيب وانسان راجل زين وخدام ودعا وطلعناه واحد المرة. هذا المرة جاتنا عليه واحد الحية واحد الحكاية، والله العظيم تحية تاع انسانيه واخبه ومحبه للسيد والي ولاية المسيله، وماهوش غير هو هذا الشيء. هذا الوالي عرفنا واش دار، كاين ولات ومسؤولين راهم يخدموا في الخفاء، ولكن احنا كي جبنا والي المسيله اليوم باش نعطوه نموذج. شوفوا قبل خواص في المسيله سبيطار الزهراوي كاين مشكل تاع القصور الكلوي، ال dialyse، ال machine هذيك تاع ال dialyse. خاوتنا في المسيله مساكن يسوفروا ويتعذبوا النقص. السيد الوالي كي اشتكاو للمواطنين وسمع بالقضية واش دار؟ عيط المدير الصحة قال له دبر راسك شوف لي كيفاه نجيبوا machine للمرضى وكاع. قال له يا سيدي الوالي دوك لازم اجراءات و appel d'offres وطاطاطي وطاطاطاط ومنا و appel d'offres ومنا ونديروها في الجران ونعيطوا ولا منا و soumission ومنا واحد الشهرين ولا شحال. قالوا الوالي كيفاه المرض ما يستناش. الوالي دخل بالقفازه تاعو وعيط الناس اللي فيهم الخير ابناء المنطقة وجابوا machine ودوها للسبيطار وجبنا لكم هذا الفيديو. اطلق خواص خلينا نشوف. هاي هاليك اللهم صل على النبي. هاوليك والي جزائري ابن الجزائر، يعني هاوليك الحاج مقداد والي ولاية مسيله، هاي لك machine تاع ال dialyse. يكثر خير ربي ويكثر خير المحسنين ويكثر خير ابناء الجزائر اللي فيهم الخير وفيهم المحبة وفيهم الانسانية. قلنا لكم شحال من مرة ابناء الجزائر كاع ضاويين طاير عليهم شوية قبار، خاصنا نمسحوا غير القبار هذاك باش الضوء يبان. هذا مكان. احبس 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 خواص، شو احبس زاد اروح مشي مشي خواص فاق يا دنا لياه. ايه لا لا مشي قهوة جرنان. احبس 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 احبس. ها راهي النهار شفتوها. بلال لازم يعطيني رشوة حق الاشهار تاع قهوة وجرنان في الشمس راديو. ها راهي النهار، النهار في كل مكان، النهار في القهاوي، في السبيطارات، في ها النهار في السبيطارات، في القهاوي، في الريستورات، في المطارات، وفي كل مكان. المهم قلنا هاو السيد الوالي يشرف على تركيب ال machine في السبيطار الزهراوي. حاجة زينة، هاي حاجة نفرحوا لها، حاجة زينة، حاجة زينة. والوالي يقول ما يدير غلطه غدوه ولا من هنا هبطوه. حاجة زينة، رانا في بلادنا نعسوا بعضانا وندعموا بعضانا وننتقدوا بعضانا وعادي، رانا في بلادنا. هذه هي. الوالي يقول هذا حاجة زينة، وكاين ولات راهم يخدموا، كاين مسؤولين راهم يخدموا بزاف في القطاعات. ابناء الجزائر، الجزائر ما فيهاش قايد ذيابه، فيها المفسدين، فيها الرجالة، فيها الناس اللي فيهم حب للوطن ويضحوا ويخدموا و و و و و. السيد الحاج مقداد والي ولاية المسيله راك طالع، زيد له وحده، زيد له وحده يا اخي باطل طلع. هيا.